በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ሰላም እግዚአብሔር ምስኩልኻትኩም ሆነ መላ ዓለም ትርከው ናይ ስርጉት ሚዲያ ተኸታተልቲ ከመይ ለኻትኩም አሜን ስለ ኩሉ ነገር እግዚአብሔር አምላኽና ዝኸረን ዝተመስገነን ይኹን ሕዚ ድማ ካሊ ዛዕባ ሒዝና መፂናኩም ኣለና እስካዕ መወዳእታ ክትከታተሉ በስም እግዚአብሔር ንዓደምና ለፍቲ ትሕስተና ክነአቲና ሎማዓንቲ እንመኻኸረሉ ወይ ደሞ ነጋገረሉ ጉዳይ أو زريا قدس قرواني كابنوي حصر بزاله كابوزح لاله ناس بزاله مركعو ياو لأنا تمرت خوننا فلتت خوننا كاو تناغيرنا سمعنا بركه نخونلو مو هيوت نرخولو فلتت يلنا الحسونا يحسات ينحزنا لكم مصينا لنا سلازي خمنتاينا نجمر قروان زي قدس قروان ناتهاله يصوعي سغون دم نقبل كلنا قدس قروان تقبل سغون دم تقبل ناتهاله ينغريمو قدس قروان مالت فولي استقدس مالتيو قروان مالت كتاي مالتي ندخلينا قروان مالت بعلو قانقو كاب غريك زمص قانقو خينو ترغمو امها وهوتو مبا مسوايت زول خينو حصر بزالو مركعو جين سب ناملاخو زقرو ነገር قروان يبحال مالتي سب لاملاخو لقرو ነገር مالتي لقرو ነገር تاي بحال قروان يبحال نعون أسرات قداسينا النزيمة بزيما أسرات قداسينا نتقوم ولا قال له تهيل لتمحواتنا لتمحاتنا لقروه كله تقبل اللهم مثل ناسي نعاتهم طرح لي خناسي قدمنا لحواتنا لحاتنا مثل لنا لو علنا لتهيلنا نصلي لانني توقف ما معنا وقرواننا نعناون ما معنا قرواننا هذه قروان لوزي مسمنتها تحيز ولا مالتي مسمع مات مسلوها نجار مالتي مسلوها نجار هذه قرآن مالت لوها كاسب لا يزاهر لوها نجار كله تايبها قرآن يبهل قدس قرآن كانوا يتكلمون على لكن كاب يزاهر لدك سهل توها وهوته سجع بناء سهل توها وهوته مالتي السقط تايبها قدس قرآن ويدمو قدس سجو كوردمو نقول هذا السو قويتنا مرحيتنا يسوع كريستوس كفور العالم سجو قريسو دموفسيسو سجاي للعد ما يستين نزل عليهم يتولو بدل ما من قال لهبنا وهو تأيي مالتي نمستير القرآن كن كيد كلنا يسوع كريستوس مسوعيت خوينو قريو تزقروا مسوعيت دما كأملاخنا عنا ويدما خبعلو نعنا بعلو مقروا مسوعيت بعلو تقبل مسوعيت بعلو خوينو تفصم مستير تواهلو مستير القرآن يبهلو مستير لبولا مهنيات كلها كم نفلطه قدس قروان قربال كلنا مستير زبوله ونجر كن مرمرة سليلين خل مالتي تنحنا نريو تنحنا مرمرة تنحنا نحسو خاليو نجر قلت روها الناس أجا يتلو هو النا نايزل عليهم يتلاقين بعين سو ليرى بإذن سو ليتسمع بلبسه ليتحاسب نجر قن إجزاير نزفته هو سبات لدالو لهم عالم سلالو رسلنا مستير تواهلو كاو حالفو جين قدس قروان تقبلوه قدس قروان سجو ولعو دمو ستوي نابلت بيتكشان تقويها ليكاون تبطاتنا ينقرنا أيوم مسحفتنا يمهرنا أيوم حزي كن حتى القبلنا حد حط الله لمن تاينا قدس قروان لمن تاينا نقبل زي الحساب مالتي قدس قروان نقبلس لمن تايو لمن تايز حساب زيلت على دك إجزاهر أو زوريا قدس قروان أو زوريا سجون دومن بزوح تمرتي تماهرنا تردينا تناجرنا سمعنا هنكون دخلينا حزي زي حتى زي لما حدا تعين دحرينا قدس قروان لمن تاينا نقبل دحرينا تقوموا تزي تردينا بدن بغيرنا خنا حاسولن كنا تقولت سلالي دخل مالتي حدا جيزه تقوموا خي تردنا ناتمو كاو نامتاونا وي دمو قدس قروان نام قبالنا تقوم سلالي تردنا كاو قدس قروان مفلاينا وي دمو كاو قدس قروان وصا مخانا غدات لا يردنا مالتي تقوم دحلي تردينا غدات لا يردنا كي تردنا دحراتنا خي تردنا موص على سلالله مالتي نعون يقدس يوحنس أملوختو مالتي يوحنس ولا نقول قادبنا كفتم 10 تغلطواريات حدا كفتم 4 وانجيلاويان دمو حدا زخونه يوحنس وانجيلاوي كم زيول يتم كانا زوزسي تمال مسانا يخوني نيروم يل تاي مالتي تم كانا زوزو بستمالون مسانا يخوني نيروم مالت لو يوحنس التدمر اكل نيرو ወይ ደግሞ ላፍተ ማሕበር ንሱ ለአተው አካላት ነይሮም ነገር ግን ካፍተ ማሕበር ንሱ ካፍተ ማሕበር ሐዋርያት ወይ ደግሞ ካፍተ ናይ ሐዋርያት መንገዲ ልወጹ አትዮም ወጽዮም ታይ ማለትዩ ትማሊ ምሳና ስለለይ ኖሮ ህዝቡ ልወጽዮም ለለው ይሉ በሐቂ
مس قويتنا مرحيتنا يسوع كريستوس لنور هاريات خفتم عصرت غلطاريات حدا يهودا أيو هواريا للسم تواهيوي مس هواريات سلطان تواهيو موت العل لمصي حمام فوس أجانن تلوص يلو للسلطان كانت بوضح سلطان تواهيوي نجار جن مودعته لا حماق كينو مودعته لا أوجن زوزن بيلو مودعته تسمع عريض تحني قص كعمات لا وصي حمالتي تايسل الخون يندحرنا يهودا سلست عامتين سلست ورحل مسقويتا يسوع كريستوس ولا تصلح مسقويتا يخون ينيرو بأكل مسقويتا أيو بحساو بعلامة بترمجين مسقويتا يخون ينيرو مالتي سلالي يخون لا مودعته تايخونو تمانو مسقويتا ينوري سلالي ينوري لا وصيو سلازي طوم خي تردنا لمن تاينا نقبل لنا لول حساب كي تردنا ندحر نقبل كينا تايكون كنا كن حرقو خلنا لا خي تردنا ينحر حرقو مالتي مقبلنا طوم ندحر لي تردنا محداقنا له قدات يردنا مالتي إذا حتى زي نحنا طرح يخوننا يخن حتى رجبان نحنا طرح يخوننا حتيتنا يو خفتم هاريات حد قدس بيطرس كل حديقنا تختلنا كلنا مو تأيد موزنا إلى حتيتوا كله زي كلها نخن حتى رجبان حتى إيدك جاهر نصلي سلسلنا تأيد قمنا نصوم سلسلنا تأيد قمنا قدس قرآن نقبل سلسل تقبلنا تأيد قمنا كل نجار جاهر أملاخ أفتى جوروا أفتولت إزاز مساعد قمنا كي تجوروا أولتو هالنا تزازنا مسا قدرات اللتا مستقما مس قدرات أي نجيرنا قويتها تاي مالتيو إسألس كي تولع هذا كي تولع لتوهيلو أنت حلي ورع تايلو بهوت كنبريو مالتي تولع ياخه نزل حتى تجد تولع ياخه دحري الأداء كتايلو تولع خيامة نايموت موت كتموتيها سلازي لي مولع هوتيو إسألس مولع على لا تايو موتيو مالتيو هذه سلازي تاي نحن الدلينا تاي خطخفلنا تاي تقمنا يلو قدس بيترس حاتيتو لتحطوا أمر سلخونا اللي ختاي مسيركم سلالة حتته حطوا سلالة قربة سلالة حتته مرس راخيو لتمرس تايل بينيو نسخانكم كل حريكم سلالة تغطلكم نسي نايز العالم هو تراخيو هو زيتي مرسي زيتي ناتوي ناي بيتراس حطوا لتملص له مرس زيو هذا بيتراس كل حريقنا تختلنا كتاي تقمنا نايز العالم هو تلو سلازي دحرتي من لاس بيتراس تاي سلالة خنا يقدموا لخنا نجار حريقيو لخنا عالم حديقو عالم لله نجار كل حديقو لمرهن يعلم يسوع كريستوس ختل كله تقوم سلال تردو مسقويتا يسوع كريستوس لا راهو ويدمو يسوع كريستوس لختل حدل ترد نجار نايزل عليه مسل الخنا لقدس بيترس ما كره الدحرته يبولي اي فرحي اي جنقي زخونه يكون عينت فتره خوغيتا كريستوس ها لدحرته يبولي مالتينا قدس قرآن تقبلوا ناولو ممهرانا يمهرنا مصحفتنا لي نغرنا سلازي تاي تقمنا اندحريلنا ناي قدس قرآن تقمي كل الثلاثه نغرات كنرينا تاي نطقم اندحريلنا حدا نايزل العالم هيوت نركب ليك حمتنا قدس بطرس ملس مالتي نايزل العالم هيوت نركب يوحنس معراف 6 وانجيل يوحنس معراف 6 قطر 53 كم يقول سغاي للعد ميستي نازل العالم هيوت له كاوزي لعب تقبي يلي كاوزي لعب بركه يلي نازل العالم هيوت له ناغيزاو هيوت ما نمدراو هيوت ما ناسغا هيوت ما نري لناكو بلعخا خملي العخا ستيخا خملي ستخا خيركا خملي خيركا حفتمكا خملي حفتمكا توم لو سو خملي سو خوني لهم قدس بيترو قدس باولس قرنطوس معراف 7 نغيرنايو او ذا عالم زي توم لولعو خملي ولعو توم ستي خملي ستيو توم لو سو خملي سو معنات تايخ تغير ايو بزي تغير ايو ناي كريستيان بلقانا وي دمو كريستيان انولصلو عالم لعلينا مس كريستوس السماي انخونلو مس كريستوس ان ارغلو غداي تهلي حدا كريستيان اسكع مقاور لي خونه تسفو دحر مقاور تسفو كريستيان او ذا عالم زي لي خونه كورنا او سماي خورنا كريستيان ها بموت سغا نفرح لي خوناس بموت سغا نمهر بموت سغا تمهرنا موت مخنا تردينا نايزل عالم هيوت نرخولو منغدي ملاشنا ايو نحنا بلصاتن عبيت نلبلنا مالتينا سلازي نايزل عالم هيوت ترخو قدس سغو كور دم خطبل خلهم نايزل عالم هيوت حز زي كله يردا دي مثلنا وزي كله كنقبلوا نخير بوتا حزي بيتكريستيان وللاتلو ابوتانا كهنه تولولو تمرته ولللو سغون دومن كنقبلوا او نخلولو بوتان غيزان منغدታት እናሃለውና ነገር ግን سغون دومن ለይምቅባል ብዙሕ ምክንያት ይقري ሓደ ጊዜ ይብል ሓደ ዕድመ ይጽሒንሽተ ይብል بعدمه ተወሰነ ከምል ገይሩ ይርዮ ሓደ ጊዜ ለሰርሕ ይዙ ይኾነ ከም ገይሩ ክምቸን ይብል تاي مالتي رخنا وي كجورور الدلي حساب نيو كجورور الدلي بقى سويلس لحاتيات غيزه هي لحاتيات عدمه هي مالتينا غنايه للحساب يهو تا يطقم سلالي ترد نازل عالم هيوت يو اندحريلنا نازل عالم هيوت سغون دوم تقبل نازل يركب اندحريلنا سي سغون دوم اللي تقبل نازل عالم هيوت يولي يدولته بانصار خنري خلنا
ስለዚህ ናዘል ዓለም ህል ክትረክብ ለለ ቆጽረ ይድሊ ለምንታይ ገና ይቆልዓየ እንድሕሪልሲ ማዛ ከምት ሞት ፈሊጥካ ከንስኻዚ መንሰይና halaka ትኸትኽል መሳረካ ትኸትኽል ህፃናትካ ትኸትኽል ስለዚህ ስጉን ደሙን የትም ግዜ ናይ ህይወት ጉዳይ በር ናይ ግዜ ምስ ኻሊ ምኽንያታት ለቀረብ ይኾነ ማለት እዩ ሓደ እቲ ኻላይ ካብ ቅዱስ ስጉ ካብ ኩርደሙ ታይ ንረክብ እንድሕሪና ስሬት ሓጢያት ንረክብ ማቴዎስ 26 ቁጥር 28 ይላል ሃይለ ቃል ማለት እዩ እዚ ማለት ታይ ስሬት ሓጢያት ንረክብ ማለት ቅድሚ ጥምቀት ዝተገበረ ሓጢያት ብጥምቀት ማለት ካብ ካሊ ክሕደት ነይሩ ለእብነት ለሃይማኖት ለቤተክርስቲያን ለመጸሰብ ተምህሮ ተእሙኖ ተረድኦ ብድሕሪኡ ስሬት ሓጢያት ይጥምቅ ስሬት ሓጢያት ይረክብ ብድሕሪኡ ስሬት ሓጢያት ቅድሚ ጥምቀት ለተገበረ ሓጢያት ብምንታይ ስሬት ሓጢያት ይረክብሎ ብጥምቀት ማለት እዩ ብጥምቀት ይረክብ ድሕሪ ጥምቀት ለተገበረ ሓጢያት ወይ ደሞ ተጠሚቅን አሚንና ተጠሚቅና ስጉ በሊዕና ደሞ ሰቲና ተባሪኽና ተቀዲስና ከም ሰብ ግን ሓጢያት ንገብር ከም ሰብ ግን ንወድቕ ጻድቕ ሰብ 7 ግዜ ይወድቕ 7 ግዜ ይልዓል ይብል ቅዱስ ሰሎሞን ክናገር ከሎ ስለዚህ ከም ሰብ በሓጢያት ንወድቕ ኢና እሞ በሓጢያት ክንወድቕ ከለና ለለ ታይ ንገብር ብንስሓ ንሕፀው ማለት እዩ ሕዚ ድሕሪ ጥምቀት ወይ ደሞ ስጉ በሊዕና ደሞ ሰቲና ድሕሪኡ ልገበር ናይ ሓጢያት ተሃልዩ ምሕፀዊና ታይ ብንስሓ ንሕፀብ ብንስሓ ምሕፃብ ጥራሕ ለይኾነ ቅዱስ ስጉ ክቡር ደሙ ምስ ተቀበልና ለ ስሬት ሓጢያት ፍጹም ለኾነ ስሬት ሓጢያት ንረክብ ማለት እዩ ታይ ማለት እዩ ንስሓ ከለና ካብ ንፈልጦ ኩሉ ሓጢያትና ንጸሪ ስጉ ክንቀበል ከለና ደሞ ክንሰት ከለና ግን ካብ ንሕና ካብ ለይ ንፈልጦ ወይታ እግዚአብሔር ካብ ንፈልጦ ሓጢያት ነፃ ንኾን ማለት እዩ ንዑ እዩ ቅዱስ ዮሐንስ ወንጌላዊ ኣብ መልእኽቱ ሕዝውን ቀዳማይ መልእኽቱ ማለት እዩ ምዕራፍ 1 ቁጥር 7 ታይል ወደሞ ለኢየሱስ ክርስቶስ ያነጽሐና እምኩሉ ኃጣዊና ና ኢየሱስ ክርስቶስ ደምሲ ካብ ኩሉ ኃጢያትና የጽርየና የንጽህና ይቅድሰና ይብል ሕዚ ብዙሕ ሰብ ስጉኡን ደሞን ለይቅበለሉ ምክንያት ሓደ ታይ እንድሕሪና የወቃዕኹይ ቅዱስ ይኾንኩይ ንጹህ ይኾንኩይ የጸረኹይ ይብል ስጉኡን ንልዕ ደሞን ሰትኮ ቅዱሳት ብሩኻት ንጹሃት ኢልና ርእስና አሚንና ንሕና ቡቃዓቲና ኢልና አሚንና ለይኾና ላው ስጉኡን ላው ደሞን ንቀርብ ልኽንበቅዕና ላው ቅዱስ ስጉ ክቡር ደሞን ንቅበል ልኽንጸሪና ንቅበል ልኽንቅደስና ንቅበል ህይወትና ትናይ ሓጢያት ነበረ ህይወትና ወይ ደሞ ሓጢያት ተሸክምና የነበርና ሓጢያት ብንስሓ ራጊፍና ልኽንጸርን ልኽንቅደስን ፍሉያት ደቂ እግዚአብሔር ልኽንኮን ኢና ስጉ እንደምን ንቅበል ማለት እዩ ስለዚህ የወቃዕና የነጻህና የጸረና ሊብል ሓሳብ ኣይኾነ ማለት እዩ ብትክክል ስጉ እንደምን ንቅበል ብቃዓት የድል እዩ ክንጸረለና ክንቅደሰለና እንድሕሪልና ንሕና እስካ ዕለተሞትና ኣይንበቅዒ ስለዚህ خالي ባላታይ ስጉን ዶምን ከይተቀበልና ንመውተለና ማለት እዩ ለምንታይ እንድሕሪልና የት አውል ኾነ ይኹን ደረጃ ናይ ቅድስና ደረጃ ዋላ ነጻሕ ስጉ ክነልዕ ደሞ ከተኸለና ብሙሕረቱ ብቸርነቱ ብየዋህነቱ ብርህራሂኡ በር ብብቃዓቱ ወይ ደሞ በቂዕና ኢና ኢልና ንቅበሎ ንምክሐሉ በቃዓት ስለለየልና ማለት እዩ ናይና በቃዓትና ናይና ቅድስናና ናይና ንጽህናና ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ስካዕለ ኾነ ማለት ኢና ስለዚህ ስሬት ሓጢያት ንረክብ ማለት እዩ ስሬት ሓጢያት ንረክብ ካሊ ልጓም ይኾነና ደቂ እግዚአብሔር ስጉ እንደምን ክንቀበል ከለና ልጓም ይኾነና ካመይሉ ልጓም ይኾነና እንድሕሪና ሰብ ኩሉ ሓጢያት ለስርሖ ለተፈላለየ ዓለም بعይኑ ለረዮ በእዝኑ ለሰምዖ ብልቡ ለሓሰቦ ብተግባር ሓጢያት እናሰርሐ ልነብርሎ ለኾነ ዕግበት ደልዩ ለስራሕ ሓጢያት ብዙሕ እዩ ዕግበት ብምድላይ ለምሳሌ ና ገንዘብ ፍቅሪ ክኾን ይኽእል እዩ ና ዝሙት ፍቅሪ ክኾን ይኽእል እዩ ናይ ካሊ ሓጢያት ፍቅሪ ክኾን ይኽእል እዩ ዝሮ ግን ተፎቲና ደሊና ደስ ይልና ንሰርሖ ለና ሓጢያት ግን ወይ ደሞ ክንሰርሖ ለና ደሊ ግን ከዓ ስለለመድናይ ተገዲድና ከይፎተና ንሰርሖ ሓጢያት ለኽል ስለልኽል ብልምድ ማለት ከም ቅዱስ ጳውሎስ ለሎ ኣነ ልደሊ ካሊ ልገብሮ ግን ካሊ እዩ ከም ዘበሎ ማለት ኢና እዚኦም ኩሎም ንገብሮም ሓጢያታት ኣይ ሓደ ካብቶም ሓጢያት ንሰርሖ ለ መንገድታት ሩየት ለኾነ ዕግበት ክንረክብ ሓጢያት ንሰርሕናስ ዕግበት ንረክብና መሰለና ሞ ለኾነ ዕግበት ንረክብ ካብኡ ግን ግዛው ስለልኾነ እሱም ስኸደለ ለኻሊ ጭንቀት ለኻሊ ዕግበት ንእልሽ ማለት እዩ ስለዚህ ስጉ ክንልዕ ከለና ደሞ ክሰት ከለና ግን ሓቂ ይብለኩም ነው ስጋይ ህስተ ህይወት እዩ ደመይ ደሞ ጽዋዕ መድኃኒት እዩ ስለዚህ መንፈሳዊ ጽጋብ መንፈሳዊ ሩየት መንፈሳዊ ዕግበት ንረክብ ማለት እዩ بمنفسنا عقوات صقوات رويات سلنخن عالم لأنا أيتدلينا لنا لعل لولا حسب لعل لولا أيمر لعل لولا مهنا عوران نركب مالتي أو هيوتنا منفسه هيوتنا لمن تاين تحريلنا سوقون دمن كن قبل كلنا ويشترى عقوات سلنخن مالتي ويشترى ملأ سلنخن ويشترى ملأت مخان مالت تاين تحريلنا قويتنا مرحيتنا يسوع كريستوس أنا يحضر مالتي إجزاهير أول حضره قويتا كريستوس أول حضره لا
عالم بوتايا موتيا نسلا بعالم تاي موتي خم تقدس باولس لولا أنا أبى عليه كرسوس ينبر إيسوس ينبر ويتا ينبر بقى أنا يخون كل نبر له سلازي أنا عالم باي موتيا أنا لا بعالم موت يلو سلازي دك زاهر سجاي لبلعه دم يلستي أنا وسأل له خوي لنا وبعله يوحنا سنجم عرف شو دشته سلازي أول له خون تحريدو مرهني آدم كرسوس أوشتنا سجون دون كم بركلنا مرهني آدم كرسوس أوشتنا حدر مالتي برهان كرسوس أوشتنا حي حدر مالتي سجون دون كم بركلنا منفس كرسوس حدرنا مالتي سلنا حدرنا كاو زاهر بالعلي كان منفس كرسوس بالعلي كاو بركة أملاخ بالعلي إنه لهيك دس لبلا سلاليلا لا علم قول إحنا ولا عيني يلا مالتي نعيو قدسان ولدنا لا خال رياء عين تهدنا لا خال سمع أذان هدنا هذا الجزء أين تأمره وتركيا كير آية وأذان إنهيك على ذاتي تكيسمع وترو ناتك قد طرح لسمع أذان نعاخ طرح لرياء عينتي عدل النايل زاهر أمر خلق الله أنا عين ربنا ناير لنا ويتاك زاهر قول حيل الرياء كم نبي إسحاق لا سمع قول حقول كله زاهر ريو سلازي زاهر لري ناجزاهر محرت لملكت ناجزاهر شرنتي فقري لحس ربنا لخلها أنا عدلنا سلازي لا حد يات كم زنبال تايجرنا مالتيو يدحنا لقوام يخوننا مالتينا أزيو كاو قدس قروان تاين ركو لول حسا أزي كابر أنا كالي سلا قدس قروان حسا تاين ري قدس قروان أكلي المستيرات مخانلة مرداء يردلي قدس قروان أكلي المستيرات مخان مرداء مالتايو مستيرات لبهال اللو بيتكريستيان ناتهم مستيرات أكليلهم ناتهم مستيرات مستيرهم ويدمو ناتهم مستيرات مخنبتيهم ما فصمتهم لركب تهم مستيرات ما فصمت الرخو بقدس قروانيهم مالتايو سجون دومن زلالم يهو سريت حاتيات يهو كابدقت حاتيات يدحن اندحريل نايلو سجون دومن زلالم لا يهونا تحزن زرزرنايو سريت حاتيات لا يهونا كابدقت حاتيات لا حاتيات كم زنبال لا حاتيات كم مودق لا يدحننا اندحريلنا عدمه سلطان سرح كيف لي ود ادم كله لقبوله نجر كوينو أكل المستيرات زبوله نجر تايو ندحريلنا حدث دحر مستيرات تمكات قدس قرآن يقبل هذه تمكات مستيرات تمكات يبال تمكات بعده مستيريو نجر كن حدث مستتمقت هيبال حدث أنا مستتمقة بروعة بسمانة ويدوم خاو كالي موزيو حدش أماني آمينو تطميقو مستتمقت هيقبل مالتي قدس قرآن يقبل ناتو مستيرات تمكات ما فصمت تاي مالتيو مستيرات قرآني ما فصمتو كالي دحري مستيرة نسها حدث نسها مستنسها تاي يقبل مالتي مستيرات قرآن يفصم ويدوم قدس قرآن يقبل خالي بهلا نسها محصوي بنسها تحصيو كالخا كمتي ما أدت قريو ما يتحصيوك ميجو خم تقبل مالتي ميجو خم تدلع مالتي لستة خم تسات مالتي إيركا خي تحصيوك لما أدم غراولا أي فكري إيركا تحصيوك مقراي لا ميجي بمرأي كاري خلاص بمبلع خاص لا تسجو صور كسر خي تسجوي تايما إيركا مستحصيوك تدلع تسات مالتي هذه بخالي بهلا إيركا تحصيو لها ميجو مبلعيو مالتي بين خالي علامة يخونه ميجو تحصيو لها سي يكرتا إيركا تحصيو لها إيركا تحصيوك صريخة ميجو مبلع سلال خونه سلازي بنسها نحصيو نحنا لا نسها تنسينا سوق لمال يخونس نسها لنسهنا له قدس سجو كور دمو لمقبال بعمقنا بنسها صرينا القرويه مالتينا سلازي مستيره نسها خافتم مستيرات حد ايو ነገር ግን ናምስጢረ ምንስሳ መፈጸምታ ወይ ደግሞ ናምስጢረ ንስሳ መደምደምታ አደረከው በቅዱስጉ በኮርደም እዩ ማለት እዩ ሳርሳይ አክሊለ ምስጢራት ለወልናዮ ምክንያት ደማ حدث ምስጢረ ተክሊል ይፍጽም ምስጢረ ተክሊል መስፈጸመ ቅዱስ ቁርባን ይقبل خلت حوات ودي ጓሊ ተራኺዮም ሓዳሮም ጋውጪኦም አውስዎም በቅዱስ ጋዊቻ በቅዱስ ተክሊል በቲና እግዚአብሔር بناية كريستيان ناسرات من أجزاء فقط كفصم ولموضوع كل التحوات مالتيو أبيت كريستيان مستيرة تكليد مسفصمو قدس قرآن يقبله مغنيات دما قويته سوينا مدحان بعلة عروس سوق وريسو دومفتيسو دحنتنا سلز فصمنا مالتي سلزي بخلي بالها دق أجزاء حدث مستتمقة تطميقه سقيه لي قدس قرآن يقبل حدث مستنسها تنسيه سقيه لي قدس قرآن يقبل حدث خلت أكلات ويرمو خلت حوات ودي قالي مستيرات تكليم مسفصمو قدس قرآن يقبله سلازي أكليل مستيرات يبقى القدس قرآن مالتي حدا يزال للا على الحتات نيو ياو السوشيال ميديا كلها أنا نوعزهم تعزتات نيو تاي مالتيو حدث أبيت كريستيان كيدو مستيرة تكليل ليفصمه
ቃለ መሐላ ፈጽሙ ብደጉኡ ቀለበት አሲሩ ካው ጸሎት ተገይሩሉ ቅዱስ ቁርአን ከይተቀበሉ ለገዛኦም ለምለሱ አሕዋቲ አሓቲ ያለው እዚኦም ካመይ እንድሕሪልና ሕዚ እዚ ምፍጻሙ ሕማቅዩ ትክክለኛ ይኾነ አይፍቀዲ አይኾነ ይልባህ ኣለኹ ንዕዘው ልግበና ኩላህና ሶና አፍና ተቃዳዲምና ለምንቃፍ አይኑጉየ ማለት እዩ ነገር ግን ስርዓት ምንጋር ትሕግም ምንጋር ኮኸል ግቦ ነገር ምንጋር ኃጢአት ይውሊ ተኾል ግቦ ይንገር ትልፈጸመ ይፍጽሞ አይፍጽም ይላል ናውዓሉ እዩ አዚያ ኸን ሕዛል ግበና ግን እዚ ክግበር ከሎ ሓርሓር ግዜስ ለኾነ ቃል ክንገር ከሎስ እዚያ ለእገለ እያ ማለት እዩ ኢልና እንሓስብ ሰዓት ለብዙሓትና እሱ ይኾነ ናይ እግዚአብሔር ቃል እስኻ እገለኻ ናማል ዓቅኒ የብልና ይንሕና ምክንያቱ ሰብ ቅዱሳትናቱ ሰብ ቅዳሴ ከም ነገረና አንቱ ሙሰ ህቱ እንተ አፋ ወአኩ እንተ ውስጥ ወእንተ ውስጥሰ እግዚአብሔር ያምር ወይሃቱ በማይተቶ ዚአሁ ንስኻትኩም እቲ ስርዓ አውዙር ናደገ ለተገረ ነገር ተፈጸመ ጽቦ እቲ በደገ ለጎደለ ነገር ለሕማቅ ወልድ አንበር አውዝርሰው አውሽጥ ልብሰ አትይቆም ወይ ደሞ ናሰብ ህይወት ስኻ ሓጢኻ ስኻ ጻድቕኻ ስኻ ሕማቅኻ ስኻ ጽቡቕኻ አይተወለ ተባሂልና ንሕና ነምፍራድ ዓቅሚ የብልናይ ነገር ግን እዙ ትክክለኛ ለኾነ መጽሐፋው ለኾነ በስርዓታው ለኾነ ንግግር እዚ ስርዓት እዩ እዚ ግን ስርዓት ይኾነ ኢልካ ትናገር ካው እዚ ክንገር ከለ ግን ሓደ ሰብ ቢውህና እዩ በተንኮል እዩ ወይ በኻም እዩ ዝሮ ባዕሉ ይፈልጦ ተሰብ ካመሉን ተቃዳዲሙ እዚ ልውለው ኮ ልልገለ ኮይም ካምዚ ልውለው ወለው ልልገለ ኮይም ካምዚ ልናገሩ ወለው አይኮነ ልልገለ ተባለ ቃል የለይ ታማ ናይ ቤተክርስቲያን ስርዓት እዚ እዩ ይህዚ ሓደ ምሳሌ እስከ ሓወሰልኩም ለኾኑ ሰባት ለቤተክርስቲያን ይኸዱ ዕርኽቲ እዮም ቤተክርስቲያን ይኸዱ እንደገና ለለ ናይ ቤተክርስቲያን ስርዓት ላይ ይፍርሱ ካፍቲ ናይ ቤተክርስቲያን ስርዓት ጥራሕ ላይ ይኾነ ኃጢአት እዩ ናይ ዝሙት ኃጢአት ነይርዎም ሓንቲ ሰበይትና ሃልያቶም ነገር ግን ተሓደ ክልተ ንሽቲ ነይሮ ነው ኣብ ርእሶይቱ ካልእ ሰበይቱ ወሲኹ ማለት እዩ እቲ ሓደ ኣብ ርእሶይቱ ክልተ ንሽቲ ወሲኹ ሰለስተ ንሽቲ ነይሮ ነው ብድሕሪ እቲ ክልተ ንሽቲ ለሓዘስ ላወይዲ ኸይዱ መሲልኩም ላብ ቤተ እግዚአብሔር ከይዱ ካው እቲ መምህር ኣብቲ ዕለታዊ ትምህርቲ ለምህር ነበረ መምህር ቃል ኪዳንና ነጽንዕ ኣብ ዙርያ ንሱ እዩ ኣብ ዙርያ ሓዳር የምህር ነይሩ ቃል ኪዳንና ክነጽንዕ ይግበአና ኣብ ርእሲ ሰበይትና ኣብ ርእሲ ሰበይቲ ንድርብ ኣብ ርእሲ ሓዳርና ካልእ ንዕመት ሰባት ወይለኹም እግዚአብሔር ልጸሎ ስራሕ እዩ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ኣብ ቅድሚ ሰባትን ለመሐላ የመሐላ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ቅድሚ ሰባትን ለአተና ያቃል ነፍርስለና ዝሙት እዩ ዝሙት ለቅድሚ እግዚአብሔር ረክሰቲን አለ የምህር ነይሩ ክልተ ንሽቲ ተኸገራልኩም የን ተሓንቲ ሓዲኩም ታና በዓል ቃል ኪዳንኩም ሒዝኩም ለምንታይ ኢኹም ብቅዱስ ስጉ ብኹር ደሙ ተዋሪኩም ቅዱስ ለኾነ ሓዳር ቅዱስ ለኾነ ናብራ ላይ ትነብሩ ኢልና ማህረስ መንዲል ሰምዕሎ ቱ ክልተ ንሽቲ ለሎ ሰአይ ማለት እዩ تبعال سلسته وجزء إني مزاي بدحريو لا جزء مسمى مستمرسة مالتي تايلو عاركي أنا لما عن تمرت لوين إيو بسرو كاملا لما عن تمرتي سمعي فتي لا لما عن تمر لوين إيو كم تنحنا نحلا مالتي كامي يلسي بسرو لوين إيو تاي مهرو خوين بهاللما كم تنحنا تعوم تمرت سمعنا لما تاي تمهركم تتواهي الحال حدثة أي بغينا رم بيزرو قطعميين بيت هاي مغلق نقول لي ويا حزي كاينين بي مكم تزحزاس كنا قرنيريو سلازي السايزله لحظه ነገር የለ ግን ዛሬ ወዓል ተመልከት ሒዙ ታይ ሒዙ ክልተ ንሽተለለዋهم ሓንቲ ሰበይት ሓዙ ብዛ ሓንቲ ጽኑዕ ሓደ ምስ ሓንቲ ምስ ሓደ ኢሉ አዳም ሰይዋን ሔዋን ምስ አዳም ሓንቲ ሓደ አዳም ለሓንቲ ሔዋን ለለ ሓደ አዳም ኢሉ ተፈጠረሉ ካኡ ግን ወፃ ግን ኃጢአት ይርክሰት ይና አለ ነይሩ ኢሉ ክልተ ንሽተለለዋም ኃጢአትና ተሃለርፉ ኢሉዋ هو معركه ذيكو لا اخميو مولات ክልተ ንሽት እንድሕል ተዋሂዱ ንስኹም በዓል ክልተ ንሽት እንበር አነ በዓል ሰለስተ ላኹም ከያ ريهنا هذه لخنا بقى تو لأخذ ملكتك حسب أنا استعير إلنا ربعنا أو كنت بحساب طيب لتسوي خسوكت لتنجرك على الجزائر لتنجر السرعات زي أكل أي فريق لا يدلون له الناس لا ينسها لا صبغ لخنا حساب أي خنا ينزل لمن طيب أي زي أكل اللي أجري ألف بهلا زي أكل اللي أجري مرختها أي خنا أي تبالي تلف بهالكواس مولنا نيرنا مالتينا سلزي خلته وحده ودي قالي ويدمو كلته أحوات قدوس لخونه مرعى قدوس لخونه جاوتيوم قدوس لخونه موسوم أفتق قدوس لخونه في كريستيان كفصل من دحرباط يوم مستيرة تكليل يجورو بمستيرة تكليل تماري عمله قدوس جو كوردمو مدام دوتو الشيء بيت كريستيان قال كذا نم أسيرهم قالت أسيرهم صلاة تغيير لهم قدوس جو كوردمو ندحل يتقبل خطأ أيو ندحلنا تالجوروات هلا بيترشان ممصم بيترشان لفصل مسرعات تابيترشان لفصل مواصلات تالا بيترشان مصيوم مسرتهم بيترشان مجوارب
صبوق يمسجن كل سو كم خمس يلدله جين فتصمت يخون تيات الله هذه لو قدر لنا جرس النيو نامستير تكلم ما فتصمته ما دمته قدسكو كوردام إيو مالتينا السو بخام حزوة كأو حلفو قدسكو كوردامو ناي مستيرات أكليلين دحريلنا يو سوقون دومون ويدمو قدس قربان لقبل منيو لا الحسالة نورت لا سالساي درجة مالتي سوقون دومون لقبل منيو أوزي سوقون دومون زال على موهيوت يوهيو سرية حاتيات يوهيو طبعا تقول زرزرنا يوم كاو دقة حاتيات ويدمو لا حاتيات كان بزنبال يدحنيو اندحريلنا عدمة صوتها سلطان سرح كيف ليه ود أدام كله آمينو تنسحو كأنه وديو بتحتنان بفرحة كقبل الله ويلو قد ما يكون الدرس معرف 10 حدا وضع 10 عن تيل الله لقالي هاي مالتيو نازل عالم هيوت يوهوي ندحرت واحدو نازل عالم هيوت لمن يدلي يا هذي نازل عالم هيوت عدمه يفلي نازل عالم هيوت لمركب صوتها يفلي نازل عالم هيوت لمركب سرح يفلي نازل عالم هيوت لمركب بوتا خبابي يفلي مالتي سلازي كنقبل ناخالنا اللي نقبل مخنيات نقبر علم مخنيات نقبر سرح مخنيات نقبر التفعالية نقرات مخنيات نقبر منهم عينة وكن وزيار مخنيات يقولنا هاي مخنيات يقولنا نزل عالم هيوت قديتها يدلينا بعلو لتناقرنا بتزي حشة قالوا يناقرنا سلازي وزي سلال خنا نايزل عالم هيوت مركب كله لخلو سلال يدلي زي خنقبر يقبلنا مالتينا زي كنو كلنا لقرما قدنا تخاطات السرقوت ميديا كنا حاسوا لقبلنا سوقون دمن لمقبال مشو بوتا عدنا خينا بيت خشانه وللاتو أبوتنا كانت وللو سوقون دمن لخنقبال مشو لخنا بوتان كان لنا بتعميزي كنا حاسون لخنا حاسون لقبلنا نجاريو عدمان صوتان كان كيف هليه مالتي إذا عدل زي ليه رخنا بيت خشانه وللاتو لو أبوتات كانت وللو قدس قروان لمقبال مشو ليه خنا بوتان كان لنا بفلاي أو دق تفعل عليه كفل علامات لنا ما على الزعد رزي ليه رخنا ماتي بيتكشان ولي لا تلبوت على لنا ساعات لا كم زينا لنا نجزاهر أملاخنا نصلي إجزاهر أملاخ كل الخل أملاخيو إجزاهر أملاخ دحنتنا لفتي كمتي لتأميسه إنجرا لخلع لشكل كمتي لتأميسه مايل مستحي كم لشكل كما هو كريستوسني يجو لمهرة ولا تصايله كريستوس لا لمهرة يكر لموالن لا أنا لمدحن يشكل نحن خلصنا ما يكن صم لنا نخلى حقي ما يلمستين شكل نحن قطمي نخلو انجرا الخن ولا حقي نشكل كم نحن لولع سينا لولع طومينا لا لولع خم شكل صومينا لسته الخمسه تخامل شكل قويتا مرحنا يسوع كريستوس لا نعينا عخمي لخمحر ناينا محرتنا تطبيه ناينا مبلاتنا تطبيه ناينا دحنتنا لا انا لخمحر يقر لخر يشكل معناتي محرتنا يدل قويتا زي يتفقد موتو لهات الاغواتو لا حاتياتنيا موت ايتدلي من ملاسي خنبر وحرتي خنبر يقرا موالي خنبر تدلي يلو تناغير لي غويتامو كم زينا نندلمنو እግዚአብሔር አምላክ ኩሉ ትኽእል አምላኺኻ ዕድመ ሂካ ጥዕና ሂካ እግዚአብሔር አምላክ ላውዛ ዓድዚ ልመጻናሉ ዕላማ ልመጻናሉ ሓሳብ ገንዘብ አኪውና ኖረና خنا محيش مقع ኖረና ገንዘብና አኪውና ኖረና محيشና ለዓድና ተመሊስና ሃይማኖትና ጽንዕና ምግባርና ቅንዕና ለአኺ ሓጉስና ንኖረሉ መንገዲ እግዚአብሔር አምላክ ፍጥረልና ንስኻ ክፈተልና ዓይነ ልቦና ናብርህልና عدمة أو رأس عدمة وسخنا نقوله كل نخل أملاخي فطارينا بقنعنا بتحتنا أفتال لنا يا بوتاغينا أو نزل سمايت أو سمايت نبرو بنايلنا إذا أملاخ أو صلت عوي نشتي نوح حصير أو يخني بصلت بقنعنا غيرنا لا إذا كارينا كنت يجيب مالتينا كاو نمود أتا تايلنيو سجون دومن نمقبل زاد اللي مدلاو لونيا نمود أتا لو صحنا يتايو سجون دومن كنت قبل درينا جن كرمل سجون دومن مقبلنا لدلي مدلوات لولو حزر بزاله مركعو يمنا لا زرزر كياتنا سونا خم حساب كنا العلماء مالتي እንኳንስ ናብ ሰማያዊ ንጉስ አይኮነይ ናብ ምድራዊ ንጉስ እኳ ምድላው ይግበር እዩ ማለት ከምቲ አማቴዎስ ምዕራፍ 21 ቁጥር 16 ለሎ ንጉስ ናፍቲ ዳስ አትዩ ሓወይ ለምንታይ ኢኻ ናመርዓ ክዳን ዘይገበርካ አቲኻ ዝወሎ እሞኸዓ መልስ ሰአነ ንሕናውን መልሲ ኣብ ቅድሚ ሰማያዊ ንጉስ መልስ ኸይነስን ምእንቲ ምድላው የርልየና ውዒት ሳይ ተጸውዒ ግን ናመርዓ ክዳን ለይኾነ ተኻዲኑ ኸይዱሲ ንትመርዓ ዘይምጥን ሕማቕ መልኩዕ ለ ትክክለኛ ለይኾነ መልኩዕ ጥራሕ ለይኾነ ርስሓለ ለሎ ጽሬት ለይውሉ ክዳን ሒዙ ኸይዱ ላፍቲ መርዓትዩ تنقص لفت مرعاتي لفت داس أتيو كاوريوه حاوي لمن تايخا حاوي لصوع الله خميل يوه روح نقص مالتي حاوي لمن تايخا نامر عخدان كي تخانن كان أو داس أتيخا
زي مالت نقص هلا قويتا كريستوسيو مرعلت هلا لا قويتا كريستوس مرعو لفصمه ويدمو بيتكشان لتمرعوا امسكلي بس بيتكشان تمرعوا سلازي امسكل تايل لماتيو امرعه تايلو مرعتي مرعو يلو امرعه لبلع لستلو امرعه ازماد لو امرعه تايلو مالتيو حقوسن دستان له سلازي قويتا كريستوس امسكل لبيتكشان كمرعيا خلو كامت مرعت امرعه مرعت مرعون كمرهلو مرعو كريستوسي مرعت بيتكريستيانيا كومتي امرعه ازماد ناودي نعدوغان نعدودي ازماد كملو له كله امرعه مسكلله ملائكتن دق سباتن ترخيوم يوم مالتي اي هزون احزابن حدا خوينوم يوم مالتي انا عدودي نعدوغالي حدا كملو خون ازماد كملو خونو احزون احزابن سباتن ملائكتن نتعارقنالو بمسكلو مالتي وغير سلام مايكلينا بمسكلو وتنصايو قدست اما اخل سون اما اخل እግዚአብሔርን اما اخل سباتن اما اخل ملائكتن اما اخل هزون اما اخل احزابن لك عمر على اللعل استخملله امس قلله عارو سقلت كنحسو خلنا لولع سغو لسته دمولو مالتي سلازي لاو زمرع زي مالت لاو سغو اندومن كقرب كله نامرع خدان لي تخادن مالت كيتنسه بنسها هيوت بنا እግዚአብሔር መንገድ ከይተጓዓዘ بنا ወንጌል ቃል ከይተጓዓዘ ላው አቲ ልሪ ሐሳብ ማለት ስለዚህ መልስሱኒ ሳይስና መልስን ምን ተኸይነስንሲ ላው ስጉ እንደምን ክንቃር ከለና ለድሉና ምድላዋት ማለት ለድሉና ምድላት ሓደ تنا مجمرتا حاتياتك من نزاز مس حاتياتك ناو سغو እንደምን مقرب ቅዱስ ጴጥሮስ ቅዱስ ጳውሎስ አፍቲ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 11 5 ተቆሶ ማለት እዩ ከይተገቦ ላፍቲ ስጉ እንደምን ድሕራሪው መቅሰፍቲ ወይ ደሞ ደይን ፍርድ ከምለሎ ተገቢኡካ ወይ ደሞ ንስሓ ተነሲኻ በትሕትናን በትዕግስትን ድሕር ቃሪው ካለለ ያው በረከትን ናይ ዘላለም ህይወትን ከም ዘሎ ይልነግረና ስለዚህ حاتياتك من نزاز ና መጀመሪያ ካው حاتياتك ትናዘዝ ከለኻ አባኻል ሆኻ ወይ ደሞ ተመልሰህ አባኻል ሆኻ ቆነናኒዮ ጾም ዲዩ ጸሎት ዲዩ ተፋላለየ ማለትና እሱ ተሃው ካይቃነና ለምፍጻም በዋዜምኡ ቅልል ዘለ ምግብ ምጋብ በዋዜም ማለት ለምሳሌ ሰነት ቅበል ደለይሰብ አብ ቀዳሙሽቲ ታይ ማለት ቅልል ዘለ ምግብ ቅልል ዘለ ምግብ ማለት አይነት ምግብ ለይኾነሲ ሱልካ ከምዚ እስከ ዓቅምኻ እስከ ዓቅልኻ እስከ ዓልጸበካ ለይም ምጋብ ማለት ቅልል ዘለ አንሰ ቢልካ መጥነ ቢልካ ምጋብ የድሊ ካው 18 ساعات موصام مالتي 18 ساعات موصام طرح لي يكون تقلل لمغي تخرت غورلا لمن تاي مسيركم حدا ساعات 18 ساعات قطر ساعات يقطرون بو ليل عقمم صنقيقه مالتي 18 ساعات موصام ليله مر يكونمو ليل عقمم صنقيقه يولعي صوتي خبرت 18 ساعات اي حق لهم ስለዚህ عقمخا ممغاو يدلي كاو حليفو عقمنا بزفقدو صعدا خدان مغار صعدا خدان مغار ማለት عقم ማለት እዚ عقمنا بسقدو بهالتايو ማለት صعدا صلي خمزي قيح إلكا ممراط لا يدخل لمنجد خل سلالخل عقمنا بسفقدو صعدا خدان كنجبر حاصينا اصرينا مالتيو انت زي هاليو له اتزلو مصراي كمتي ابرا يوحنس معراف 6 قطر 10 حدلله صعدا خدان ነው ይሰው ተዋይል ዝተነገረ صعدا خدان ነው ሰሉ ነው ዓለም ምስጢር አለው ማለትዩ ተዚህ ሃሊለ ለትዘሎ ምጽራይ ማለትዩ ካው ለሰብ ሓዳር ክንኮልከለና ለ ቅድሙ ቁርባን 3 መዓልቲ ድሕሪ ቁርባን ለ ክልተ መዓልቲ ካብሩ ካውየ ስጋ ብኽልካል ማለትዩ ቅድሚ ሓዳ ቅድሚ ምቅባል 3 መዓልቲ ድሕሪ ምቅባል ለ ክልተ መዓልቲ ካው مخلكال نودات لله حلم ليليت ወይ ደሞ ዝንየት ነው ለለ እሱ አልተረየካ ጊዜ አይኾነ ይፍቀዲ ካውን አንስተለለ ወርሓው ጽጊያት ልባህንዮ ወይ ደሞ ዝኾነ አይነት ፈሳሲ ዝደም ቁስሊ ኮን ይخلي ሕዚ እዚ ክንገር ከለ ሓደ ሰብ ጩው ሉለም ታይ መስለኩም ካምዚ ለኦሪት ተመሊስካ ብዛዓ ኦሪት ተሐሊካ ናኦሪት ሕግ ተመረብ ለኻል መስሎም ሳት ብዙሓት እዮም ታዩ ወርሓው ጽጊያት حلم ليليتي كمزي تحيو زي رخصت دي خوينو يزي رخصت زي يطفئ دي يتغير دي يحدث كدان دينا استي يخون يلبهالله اب بيت كريستيان نا يسوع كريستوس دمن طرح يفصل له مزي انصاري استطرح كو يخون هذه حلم ليليت ورحاو صقيات وي دمو ورحاو لبهال استطرح كو يخون حدا سو قسل هاليو تقسل لفسس اندحر كويدو بالتفال على مرقو فساس ነገር نحرال اي فقدي ታቤተክርስቲያን ጽሪትን ቅድስትን ስለለሆነት እንደገና ለለ ተዋና ለፈስ ነገር ርኩስ ማለት ለሆነስ ብለይና ኢየሱስ ክርስቶስ ደም ካሊ ይፈስ ስለለይ ፍቀዲ ካሊ ጉዳይ ይሆነ ካኡ ንደቅ አንስትዮ ወይ ደሞ ወድ ተወሊደን 40 መዓልቲ ጓል ተወሊደን 80 መዓልቲ ፈጽመን ያው ምስ ወደን ወይ ምስ ጓልን ቤተክርስቲያን ከነን ቅዱስ ቁርባን ከቀበለ ይፍቀደለን ማለት እዩ ስርዓት ካምን ፈቅዶ
ካው አፍቲ ዝቆርዋሉ አው ዝቆርውሉ መዓልቲ ቅድሚ ቅዳሴ ተረኺቦም ስርዓተ ቅዳሴ ተኸታተሎም ይቅበሉ ታይ ማለት እዩ አፍታ ተቆርዋላ መዓልቲ ታይ ትገብረለካ ቅድሚ ቅዳሴ ተረኺብካ ስርዓተ ቅዳሴ ተኸታተልካ ቅዱስ ቁርባን ምቅባል እዚያ ንብለና ታዩ ሓደ ብጣዕሚ ደስ ለይብል ተግባራት ንርኢ ኣለና ታይ ማለት እዩ ኣብ ቅዳሴ ለይነበርካ ስርዓተ ቅዳሴ ከይተኸታተልካ ትምህርቲ ከይሰምዓኻ ብዛዕባ ምስጢር ስጉን ደምን ልቕበል ኣብ ማእኸል ወንጌል ትምህርቲ ኣሎ ኣብ ማእኸል ቅዳሴ ትምህርቲ ኣሎ ቅድሚ ቅዳሴ ለናውዕሉ ክንደይ እዚ ኪዳን ከይሰምዓኻ እዚ ኩሎም ነገራት እቶም ናይ እግዚአብሔር ቃል ከይሰምዓኻ በረከት ከይተሳተፍካ ስጉን ደምን ንምቕባል ኣፍታ እግዚኦ ምስተሃለትስ ደቀን ሒዘን በዓላቶም ድርግም ኢልካ ናብ ቤተክርስትያን ምቕባል ኣሎ እሱ ትክክለኛ ይኾነ ቅድሚ ቅዳሴ ትርከብ ትቅዳሴ ለመን ዲል ቅዳሴ ኣሎ ስጉን ደምን ንዝቕበሉ ሰባት ኮይ ስጉን ደምን ዝቕበሉ ሰባት ንሕለለኮ ቅዳሴ ይቅደሲ ስለዚ ቅዳሴ ልቅደስ ነቶም ስጉኡን ዶሙን ልቕበሉ ሰባት እዩ ሞ ስለለኾነ ቅድሚ ቅዳሴ ተረኺብና ተኸታተልና ክንቅበል ይግበአና ማለት ኢና እዚ መስል ተኸታተልትና እስካዕ መወዳእታና ስለተኸታተልኩምና ብጣዕሚ ኢና ለመስግን ካልኦት ሕቶታትኩም ለለውለለ ያው ቀጻሊ ቶም ቅድሚ ሕዝብ ተሓተቱ ሕቶታት ኣለዉ እዚ ቅድሚ ሕዝብ ተሓተቱ ሕቶታትና ንምልስ ኣለና እሳቶም ለታራት ሒዝና ያብለና ክንምልሰልኩም ኢና መጻሕፍትና አጋላዊጥና ኣቦታትና ጠይቕና በዓልና ለተረዳእናዮ ካብ ናይ ቤተክርስትያን ኣስተምህሮ ክንምልስ ኢና ድልዋት ኢና ማለት እዩ ኣብዚ ሕቶታት ሃሊኩም ሕቶኹም ምቕራብ ኣይትረስዑ ሰማዕኹምና እግዚአብሔር ኣምላክ ቃል ሕይወት ይስምዐና በብዘለኹም በረከት ይብዝሐልኩም ሰላም ለእግዚአብሔር ወለወላዲት ንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን